السلام عليكم. انا علاه الناس ما تبغينيش؟ parce que نقول الصح ونفضح، وفي هذا الوقت اللي يقول الصح في العباد يجرح. نتوما ما تبغوش واحد يهدر الحقيقة. انا البارح كي قلت لكم باللي caméra cachée الواعره trafiquée وكلش الخدع في الخدع، قلتوا لي كاين صح في الحق، بنات ولاد الفاميليا فهموني وقالوا لي يعطيك الصحة. كاين عباد زواوج القرمود سبوني، قالوا لي يا ودي ماشي مخدوعه وغير انت راك تقار على الناس وغير انت موسوس. يقول لك هاتوا برهانكم بدليل ان كنتم صادقين. انا ما نهضرش بزاف، عندي les preuves. شوفوا معايا في هاد la photo من الكواليس، هاد la photo جبتها من الكواليس. ريم غزالي بلا ماسك وحداها مستر ابي وديزا جوكر، هادي بلا ماسك. راكم باغي تقولوا لي باللي مستر ابي ما يعرفش ريم غزالي؟ دروك à part نتوما طنوحه، سمحوا لي بكل احتراماتي، كي يقول لي واحد ماشي مخدومة اسمح لي خويا، انت ربي سلط عليك الدل، انت تشوف قدامك تنوفيق وتامن به tout simplement. شوفوا معانا les photos، y a plusieurs photos. هاي الفوتو الزوجة ريم غزالي بلا ماسك حدا مستر ابي. كنت شوفوا غاية معايا، ريم غزالي راها بلا masque. Après كيعاودوا يتورنوا لكم نتوما باش يفوتوها لكم في la télévision soi-disant يقولوا لكم caméra cachée. شوفوا ريم غزالي راهي بالماسك دروك، شوفوا غاية غاية راها بالماسك. هما يتورنوا ومن بعد يديروا مونتاج ويحطوا لكم تفرجوا ويقولوا لكم caméra cachée. انا مانيش ننقدهم، راني نقول حاجة، ما تقولوا لناش caméra cachée هادي، قولوا لنا هادو des séries راكو تخدموا فيهم تاع la comédie، ما تقولوا لناش باللي caméra cachée. ونبقى نقول الصح، يا لو كان كاع الجزائر تجي contre ليا، لو كان كاع العالم يجي contre ليا، كلمة الحق تنقال. والناس اللي ديما معايا الله ينوركم والله يحفظكم، اليد في اليد ونطلعوا الاعلام. تهلاو، سلام.